السلام عليكم. قبل ما نشرح السبب ديال هاد la vidéo هادي علاش درتها اليوم، الله يخليكم arrêtez de diffuser des infos اللي ماشي صحاحين قبل ما تاكدوا منهم. اللي جيت نهضر عليه اليوم هو ديك la vidéo اللي نزلت البارح، اللي نزلها واحد السيد اللي هو يونس، شاب يونس، باللي زواج وانا قبلت وانا هذا. اللي بغيت نوضح لكم فقط هو ان داك السيد هذاك تلقاني لي وجا وسلم عليا وقال لي كنعرفك وكنشجعك وتبارك الله عليك والى غير ذلك. طلب مني باش ياخذ معايا صوره، وفعلا خدا صوره بحال كاع اي الناس. وموراها قال لي غادي نعمل une vidéo نشكرك فيها، وفعلا عمل واحد la vidéo وشكرني وقال انسانه تلاقيتها متواضعة وكنشكرها وضحكنا وهذا. و même temps في ديك la vidéo في الاخر قال عافاكم المغاربة كاملين طلبوها باش تزوج بيا وهذا وهذا. انا je disais يعني انسان كيضحك، حيت كيف ما معروف عليه وكيف ما حنا كنعرفوا على داك الانسان، واحد الانسان كيضحك مع كاع الفنانين المغاربه، كيضحك ب les vidéos ديالو اللي كينزلهم بواحد الطريقة ديال السخرية يعني. ولكن الاساس ديال ذاك الموضوع ما كاينش. انا تفاجات كيفاش نزلت ديك la vidéo انني زواج وما عرفت زواج وما عرفت زواج. ولكن الغريب في الامر اللي تفاجات منه واللي بقى فيا هو ان كيفاش les pages ديال المغرب كاملين يعني diffusaو هاد l'info هادي بلا ما يتاكدوا بلا حتى شي حاجه. لذلك طلبت من اغلب ديالهم اليوم باش نمسحوا la vidéo. ويونس اليوم صيفط لي رسالة وفي الفيسبوك واعتذر مني ومسح la vidéo وطلب من الناس حتى هما يمسحوها، وقال لي بلي غنزل شي فيديو، قال لهم بلي انا ضحكت فقط مع الفنانة دينا براده وهذا. المهم انا ما عنديش مشكل انه يضحك معايا ولا ماشي يضحك، ما عنديش مشكل بصفة نهائيه. داك واحد الانسان كنظن صافي كلشي عارف، ماشي انا، كان حاتم عمور، كان سعد المجرد، كان صادات، كانوا بزاف ديال الفنانين اللي ضحك معاهم ولا je sais pas و lança la vidéo. donc اللي بغيت juste نشرح لكم هو انه ما كاين حتى شي حاجة من هذا الشيء، وان غيكون الزواج انا اللي غادي نقولو، ماشي غيجي شي واحد اخر غادي يهضر عليا انا تزوجت وهذا الشيء. donc هذا هو اللي كاين. والله يخليكم شويش حبسوا من داك les critiques اللي الخاوي، داك les critiques الخاوي، لان شفت في les commentaires كل واحد كيتفلسف، كل واحد شنو كيقول، راه ما كاين والو من داك الشيء. وبالنسبة للناس اللي كيقولوا موضوع انني انا خديتو على اساس انه يدير هاد la vidéo هادي على اساس الشهرة ولا شي حاجه، انا ما كنشوفش الشهرة في الموضوع، لان شنو هاد الانجاز الكبير هذا اللي غادي نشهر به؟ ما كاينش الشهرة في الموضوع بصفة نهائيه. donc الله يخليكم، كنتمنى هاد la vidéo هادي حتى هي الناس يpartagيوها باش توصل الفكرة للناس اللي كيهمهم الامر ديالي واللي ما هذا ما عنديش مشكل. انا شوف ما عنديش مشكل، حيت انت هو انا اي واحد فينا معرض الاشاعة ويقدر اي واحد فينا كنفيقوا الصباح كنشوفوا تليفون كنلقاو هذا مات، هذا تزوج، هذه طلقات، هذا نصب عليه، هذا ماشي كلشي صحيح. صافي الحمد لله المغاربة فاقوا وعرفوا واحد النقطة باللي ماشي اي عنوان لقينا في une vidéo راه بصح داكشي اللي كاين في la vidéo، ماشي هداكشي اللي كاين. راه الحمد لله كلشي عارف باللي راه هذيك juste واحد la politique de marketing باش الناس تدخل pour créer un certain buzz وصافي كيف كنقولوا. donc اللي بغيت نعاود نكرر الناس اللي كيهمهم هذا الامر هذا، راه ما كاين والو من هذيك la vidéo، juste يتصور معايا وخدا فيديو على اساس انه خداه بالضحك. انا ما عرفتش انه غادي ننزل la vidéo غيضحك بها مع الناس، خدا la vidéo بالضحك وانا تقبلت الضحك، ما عنديش مشكل، على راسي وعيني، مرحبا، الله يسخر لي حتى هو، الله يسخر لاي واحد. وهذا اللي كاين. و قبل ما نكمل هاد la vidéo هادي بغيت نشكر كاع الناس اللي عاونوني باش نكذب هاد الخبر هذا، ومنهم كانوا بعض الصفحات اللي سولوا وتاكدوا وساعدوني باش نشر ان المعلومة راه خبر ما كاينش. السيد فقط تصور معايا ودار التصويره والفيديو اللي كاين في الطوموبيل، ماشي انا هي الفنانة الاولى اللي كان معاها في الطوموبيل، فقط هذاك وصلته في الطريق ديالي، ما كاينلاش انني نشرح اصلا اكثر. ما كيعنيش ان حس معايا في الطوموبيل راه شي حاجة، non، فقط هذاك الانسان وصلته لواحد المكان معين، هذا ما كاين. الله يسخر ليه والله يعاونو حتى هو، والله يعاون اي واحد. وهذا اللي كاين. قبل ما نكمل la vidéo بغيت نشكر الصفحات اللي كانوا هما الاولين على الانستغرام، صفحة موروكو officiel وصفحه بوزبال في الانستغرام، اللي هما الاولين اللي ساعدوني باش كذبت هذا الخبر هذا. وشكرا وتحياتي لكم.